Excuse me baby. شوف هذا. This. Why like this? شكرا. Thank you so much. بلي شحال د الماء. عرفتي شحال ديال الماء؟ هاد العجب لقيت في الكاس. ويلك ما طفيتي فيه الكارو. لا، لقيت فيه بحال القاعط. هاد العجب، شاد الويل. ما كاينش شي ويل قدك اللي لايح القاعط في كاس. لقيت القاعط في الكاس. شي الشوهه. Too much bubble. What bubble? What's the this one? See, still coming down. Yeah, it's all because not finish the sabon. It's okay. And also كلها قتلتينا بالصابون، بقات الصابون ما الصابون. ما كاين كيبقى بزاف. هيا غادي تهبط. Maybe الصابون ما الصابون، ها الصابون، حيد الصابون. Stop. مشطا وقدم. Even also someone to remove me the garbage. مسكين عرفتي واقفة شداه. صافي خليهم هذاك شغلهم هي. واخا هكذاك ظريفين المساكن المهيد. الله يا ربي مع من حنايا. ايوا c'est normal، المستوى ديالك ماشي من المستوى ديالنا، انت شمكار و donc خاصك تمشي بحالك. مع من حنا؟ حنا la classe وانت موسخ، donc c'est normal غادي يبان لك الفرق الاجتماعي. Dégueulasse. كبيس اخوتي بارطاجي في خبرك، قلت لي الله تكبيس البارطاج mes amours. غيتا donne-nous ton avis sur la الله يبارك. ديري على لابوبو. لابوبو بوبو راه مونيكا دايرها وخايبه صافي. تجي شريوها بزبال هاد الفلوس باش تعرف بان الناس ديما تابعين غير القاطع. تابعين التفاهه. الناس تابعين غير التفاهه، فيما كانت شي تفاهه تابعينها. لاله حليمه. Normalement كاينين des stars، كاينين ممثلين، كاينين مغنيين اللي يعطيو l'avis ديالهم في هاد الشيء ب façon sérieuse. لقيت بان الناس كيطنزوا في هاد الشيء، كيبغيو يضحكوا فيه. زعما كاينه راه حنايا راه كنضحكوا كنطنزوا، هما شارين لابوبو حقا لا كيفاش من لا شنو هذا الطنز. وفي الاخر زعما كي حنا خارجين بان ماشي c'est pas rigolo هادشي. الناس كيبقاو يتبعوا القطيع، فيما كان شي buzz تابعينه. باش نشري انا مونيكا، لا ما عنديش خدامه كطيب، كنطيب بيدي. صيفط انت الفلوس نشري خدامه، ناخذ خدامه. اكبر كم نحط لك accepter. لا صح، راه c'est minable هادشي اللي كتشوف بان كتشوف بنادم كيخسر فلوسو على هاد اللعيبات هادو، c'est grave. وداك الشيء غالي، الناس تابعين التفاهه بزاف. وهاد شحال كدير 3000 درهم اصاحبي، 2000 et quelques كتشوف salaire. هذاك الكبير ديالو قالك اللي فايت تقريبا نص متر كيدير بمليون ونص. صافي لقيت ثمن ناكل انا نشريه.